إذا كان شخص زعلان منك لا تنتظر هو يصالحك، يجوز محتاجك أو محتاج كلامك. لا تقول إنه هو راح باكر أو بعدين إنه هو يجي يعتذر مني. انه انت تبادر وتصالح. الدنيا صغيرة، الدنيا صغيرة، الموت على لحظة. احنا ما نعرف يا ساعة ان الموت اسرع من العين، الموت اسرع من العين. احنا نعرف ان هذا الى قيمة. انا محتاج الكلام، هو محتاج الكلام، بس احنا زعلانين. لا تنتظر هو يصالحك، احنا ما نعرف وقت الموت. انت روح اعتذر منه. شوف قلنا الدنيا صغيرة وعلى لحظة يجي ما حد يقدر. يجوز الشخص اليوم يمكن باكر لا، بس بعد كل شيء ميت. احنا قلنا ما نعرف شو وقت يجي. اليوم لا بس بعد كل شيء ميت. لا الزعل ولا العتب ولا كل شيء. عندما تفقد شيء تعرف قيمته، عندما شنو تفقد شيء الذي تعرف قيمته. عندك إلى عزيز، انت تعرف انت محتاج الى شنو يمك محتاج تسمع كلامه. بس احنا مع الاسف اكو بهذا المجتمع شماتة اللي يشوفون اثنين صورة أصدقاء أم حب أم أي شيء. شماتة ليس ما شماتة، إن نحب فرق. يدري بكم واحد محتاج الثاني، واحد بدون الثاني ما يعيش. لهذا السبب راح أخليكم تفارقوا. يسوي شغل خليكم تبعدون واحد ثاني. بس أنت أحب أقول لك لا تنتظر، لا تنتظر تقول باكر يجي دق بابي واقبل اعتذار، او انا اروح اعتذر منه. ساعة نفسي اليوم اللي زعلت فيه زعله اعتذر منه. احنا قلنا.